مرحبا بالجميع. دونك بيان سور مغاديش نبدا حتى نتاكد بان راه الصوت كيتسمع مزيان وبان راكم كتسمعوني وكتشوفوا ليكرون ديال الطابليت ديالي. دونك معكم امين نصر الله. on verra ce que ça va donner. شنو هو هادشي public éducation très bien. donc c'est حتى تقولوا لي واش الامور مقاده كتبان مزيان عاد باش نبدا، حيت دابا اكطوالمون ما تيبان ليا والو. انا السلام عليكم. دونك الامور كلشي تيبان مزيان، ما كاين لا الصوت. دونك غادي نقراو حنا غادي نقراو لو دوكيومون، اي على سويت غادي نحاولوا نجاوبوا على نيكست نيميرو 6. وي مقاد سوبر سوبر سوبر. دونك لوبجيكتيف ماشي انا نصحح معكم التمرين، نصحو انا. لوبجيكتيف تخدموه نتوما. شنو اللي ما تيبانش؟ دونك لوبجيكتيف سي كو غادي نقراو لو دوكيومون، غادي نديرو ان ايفور انصومبل وغادي نحاولوا نخرجوه. ما يمكنش ليا نزومي اكثر من هكذا، باسكو الا زوميت اكثر من هكذا غادي تمشي لي ليكرون هنايا، دونك سي با بوسيبل. الوغ ليكرون هذا هو الزوم ديالها، ما نقدرش نزومي اكثر من هكذا. ça c'est le grand max. غادي نخدمو ليكزامان ديال 2017 جو بونس 2017 ما 2018 ما rappelle c'est de 2017 ouais. Et on va essayer un peu de lire le document. غادي نقراو الدوكيومون وغادي نشرحوه وغادي نشوفوا لي كيسيون كيفاش كيتحطوا ونحاولوا نجاوبوا عليهم. دونك غادي نخلي لكم الوقت اللي غتمشيو تقلبوا على ورقاتكم، غتجيبوا ورقه خاويه، كالكولاتريس، ستيلو، باش نحاولوا نديرو en même temps une petite révision et en même temps نطبقوا les informations اللي عندنا في هذا l'examen. Donc là je vais essayer de partager le document في la zone juste et par la suite on commence. يلا تصبروا نبارطاجي معكم l'examen. PDF 2017. Ça c'est l'examen 2017 الدورة العادية. 2017 الدورة العادية. alors تصبروا. donc modifier. Ça c'est les données budgétaires. Je suis en train de partager avec vous les données. Donc je vais le laisser en commentaire. Donc بالنسبة غادي نخليه en commentaire. Je pense 2017. j'ai pas le droit باش نحطو en commentaire دابا، غادي نبارطاجيه في لاباج. دونك تخرجوا من اللايف وتدخلوا لاباج غادي تلقاو l'examen. alors
examen, correction, en cours. نزيد عليه حتى l'annexe. Alors l'annexe ها هو l'annexe هو غادي نحطو موديفيي. سيروا جوا كالكولاتريس ديالكم داكشي باش متبقاوش عاد تسبوني تخدموا معايا او ميم طون، لان انا جو في فو غيدي با بلوس باش تعلموا حتى نتوما تخرجوا، ما تبقاوش تستناني نعطيكم لي زيليمون دو ريبونس. الوغ اون لايف. الوغ قولوا لي واش تبارطاجات في لاباج ولا لا. دونك dites-moi si c'est ok. واش تبارطاجا في لاباج ولا ما تبارطاجاش في لاباج. Très bien. Donc puisque tu partages avec la page, يلا غادي تحاولوا تاخذوه من لاباج. راه حطيتو وحطوه قدامكم. غادي نقراو لي دوكيومون وغادي نشرحوا لو دوكيومون وغادي نقراو لي كيسيون وغادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون. الله يرضي عليكم. il faut que tout le monde travaille. كل يهز ورقه وستيلو ونتوكلوا على الله ونخدموا جميع. alors انا je ne suis pas ici باش نخرج لكم ليكزارسيس، انا معكم هنا باش نشرح لكم ليكزارسيس. دونك حاولوا تاخذوا لي زيكزارسيس راه لي بارطاجيت في لاباج دابا وغادي غادي نحاولوا نخدموهم كاملين ان شاء الله. يلا دونك واحد فين وضغط ستيلو ديال الطابليت سي بون il est là. Très bien. Alors نتوكلوا على الله. on commence. Très bien, on commence. يلا. Alors Sidi قال لك pardon. Maroc, projet de loi de finances 2017, l'investissement public profite des économies réalisées. هذا العنوان هذا واحد العنوان اللي عنده واحد المؤشر كبير بزاف، لأن pour qu'on puisse comprendre هذاك العنوان خاصني نفهم اش كنعني بالانفستيسمون بوبليك وشنو بغاو يعنيو ليا بروفيت دي ايكونومي رياليزي. دونك حنا à partir du document nous allons comprendre le titre وغادي نعاودو نرجعو باش نشرحوه. انا اللي فهمت واحد القراءه اوليه ان لانفستيسمون بوبليك غادي يعرف واحد لوغمونطاسيون. ملي كنقولوا لانفستيسمون بوبليك بروفيت يعني il a profité d'une situation اللي عندها علاقه اللي عندها علاقه بكيلكو زيفور دارتهم الدوله يمكن انها شاطوا ليها شي فلوس فيما يخص لو سولد اوردينير وقدرت اورينتيهم فيغ لانفستيسمون بوبليك، حيت لانفستيسمون بوبليك لا بوزيسيون ديالو في لو بودجي دو ليتا في لو بودجي جينيرال راه كيجي من وراء من اللي كنديروا لي ديبونس دو فونكسيونمون. وحنا شنو عارفين شنو قلنا في لو كور؟ تنقولوا في لو كور نحطوا اون بوزيسيون كي ريلاتيف باردون. غادي تصبروا الله يرضي عليكم حيت عندي الطابليت شويه ثقيله. الوغ تري بيان ناخذوا اون اوتر كولور. الوغ الى جينا وطبقنا لي زيليمون اللي عارفين حنا في الكور ديالنا تيقول لك اسيدي حيد هذه مرصداتني صافي خلاتها حيدها كاع. الوغ اون سي تري بيان كو عندنا لو بودجي جينيرال. هاد لو بودجي جينيرال اللي عندنا كيتكون مناش؟ كيتكون من لي روسيت اوردينير و لي ديبونس اوردينير. و لي روسيت اوردينير مناش كيتكونوا؟ لي روسيت اوردينير حنا عارفين عندنا روسيت فيسكال و روسيت نون فيسكال، المداخل الضريبيه والمداخل غير الضريبيه. لي ديبونس اوردينير حتى هما فيهم جوج، فيهم لي ديبونس دو فونكسيونمون و لي ديبونس اون انتيري اي كوميسيون. دونك حنا نجيو هنا ونديرو واحد لابارتي كي تري امبورطونط. الا كانوا المداخل الضريبيه والغير الضريبيه سوبوزون عندنا لي روسيت اوردينير كيساويو 100 و لي ديبونس اوردينير اللي فيهم لي ديبونس كي سون ليي البيرسونيل الخلاص ديال الخدامه
ou les équipements qui sont utilisés في l'exercice de la fonction publique ou la caisse de compensation اللي داخله في les charges communes هادو كاملين ce sont des dépenses ordinaires. تخيلوا معايا انهم كانوا كيساويو 80. هاد 80 ملي غيدخلوا المداخل الضريبيه والغير الضريبيه سيتادير غوسيت فيسكال وغوسيت نون فيسكال غيقدروا يغطيو ليا كاع لي ديبونس اوردينير غادي يغطيو ليا وغتشط ليا مازال شحال غتشط ليا 20 لان شنو هو لو سولد اوردينير هو ملي المداخل الضريبيه زائد المداخل غير الضريبيه كنقصوا منهم تو سامبلومون لي ديبونس اوردينير اللي فيهم الفونكسيونمون اون انتيغي اي كوميسيون الوغ ملي غادي نشد المداخل الضريبيه وغير الضريبيه وغيقدروا يغطيو ليا المصاريف ديالي ديال الدوله لي ديبونس اوردينير شحال غادي تشط ليا غتشط ليا 20 واش غندير بهاد 20 هادي هاد 20 نقدر نخلص بها اون بارتي من لي ديبونس دانفيستيسمون راه عاد كيجيو من وراهم لي ديبونس دانفيستيسمون ومالوغوزمون حنا لي ديبونس دانفيستيسمون يعني عندهم لو بوا ديالهم كي تري امبورطون لو بوا ديال لي ديبونس دانفيستيسمون تيكون حتى هو كبير وتيقدر يدخل ليا في هاد لي بارن بوبليك الوغ سوبوزون كو لي ديبونس دانفيستيسمون كيساويو 60 الوغ اش غادي نقولوا بان 20 ديال هاد لو سولد غتقدر تخلص ليا اون بارتي من لي ديبونس دانفيستيسمون ولكن غيبقى عندي واحد العجز ديال 40 هاد 40 ما نقدرش نخلصها بلي ديبونس بلي سولد اوردينير بلي بارن بوبليك دونك غادي نمشي نتسلف باش نقدر نخلص لي ديبونس دانفيستيسمون دونك لا لوجيك شنو هي هنا لا لوجيك هو ان ملي تندير لو سولد اوردينير كنشد لي غوسيت اوردينير ناقص لي ديبونس اوردينير وكتشات ليا اون بارتي كتسمى لي بارن بوبليك هذاك لي بارن بوبليك كنشدو كنقدروا نخلصوا به اون بارتي من لي زانفيستيسمون دونك هنا الا كنا غادي نقدروا نديروا واحد المجهود الدوله غادي تقدر تطلع الضرائب ولا غتقدر تنقص من لي ديبونس ديالها راه اوتوماتيكمون هاد الفلوس اللي غادي يشيطوا لها كتقدر تاورينتيهم فيغ لانفستيسمون بوبليك اسكو سي كلير ولا سي با كلير Est-ce que vous avez compris ce que j'étais en train d'expliquer واش واضح هادشي اللي كنشرح المواضيع صار ما افونسيش حتى تعطيوني الفيدباك ديالكم comme ça c'est une séance qui est interactive نحاولوا تكون une interaction بيناتنا باش Est-ce que c'est clair jusqu'à présent ce que je suis en train d'expliquer والله راه كتبقاو تقولوا عليا لي كومونتير اللي ما عندهمش علاقه بالسؤال راه تنتلف خليونا عاد ديروا لنا الكومونتير اللي عنده علاقه بلا فيديو ومن بعد ضحكوا بيناتكم ولا بغيتوا الله يخليكم زعما كيما مرحبا بكلشي انا ما تنضر حتى شي واحد مي سي جوست pour qu'on puisse profiter au maximum الله يخليكم alors سو كاينه ما فهمات زيد très bien عاود مسيو داكور غادي نعاود راه كاين تبارك الله اللي كيفهم دغيا وكاين اللي عنده مشكل دونك حنا لوبجيكتيف ديالنا هو نخدموا مع كلشي دونك اللي طاح ديال لا كاليتي ديال لا فيديو غادي تعرفوا بان راه عندكم مشكل في لا كونيكسيون très bien je vais répéter ne vous inquiétez pas غادي نعاود très bien alors je vais effacer tout ça وغادي نعاود يلا alors je vais effacer tout ça effacer tout très bien اي درت لا نفاسي هادشي نمسح هادشي يلا وركزوا معايا بسم الله يلا اون ريبيت تو سا سنو نخرج فين هو هذاك اكسيون très bien alors regardez ici شوفوا هنا alors actuellement حنا دابا كندويو على le budget général هاد لو بودجي جينيرال قلنا كيتكون من اش كيتكون من لي غوسيت اوردينير وكيتكون من لي ديبونس اوردينير وكيتكون من لي ديبونس d'investissement public حنا غادي وحده بوحده وركزوا معايا الله يرضي عليكم
يوسف والخاوة dépenses aux recettes exceptionnelles. Les dépenses exceptionnelles ما داخلينش في les dépenses في ديال البيدجي جينيرال، راه داخلين راه عندنا لي روسيت دونطرا راه ما كاينينش في البيدجي جينيرال، راه البيدجي جينيرال فيه ثلاثه الحوايج با بلوس، فيه لي روسيت اوردينير وفيه لي ديبونس اوردينير وفيه لي ديبونس دانفستيسمون. ملي تنكونوا تنهضروا على لي روسيت دونطرا ولا لامورتيسمون دو لا ديت راه سا لا ريان افوار مع لو بيدجي جينيرال. دونك ريغاردي ايسي لي روسيت اوردينير مناش كيتكونوا. alors les recettes ordinaires فيهم pardon. Alors les recettes ordinaires, on a les recettes fiscales, et les recettes non fiscales. Quand on parle des dépenses ordinaires, on fait les dépenses de fonctionnement ou les dépenses en intérêts et commissions se rapportant à la dette publique. Ce sont les intérêts qu'on paye sur la base de la dette. Alors regardez, les recettes fiscales c'est tout ce qui concerne les impôts. بحالاش المداخل الضريبيه ديال الدوله كثار، منهم لي droits de douane, منهم l'IS, منهم l'IR, منهم TVA, etc. 3 points. Les recettes non fiscales, عندنا les revenus ديال المونوبول, les revenus de domaine, les dons et les legs اللي ولاو كانوا exceptionnels ولاو كيدخلوا à partir de 2018 sont considérés comme des recettes ordinaires, etc. حنا ما تندخلوش في هاد الديتاي دابا. عندنا les dépenses ordinaires. Les dépenses ordinaires فيهم les dépenses de fonctionnement. Les dépenses de fonctionnement بحالاش؟ بحال les dépenses qui sont relatives au paiement du personnel. عندنا les dépenses qui sont liées aux charges communes, c'est-à-dire la compensation avec صندوق المقاصة، عندنا les subventions اللي كتعاون بهم l'État quelques entreprises. عندنا quelques dépenses qui sont liées à l'équipement qui permettent d'exercer l'activité de la fonction publique, etc. Donc هاد les dépenses de fonctionnement إلا زدنا عليهم les dépenses en intérêt et commission هاد الجوج إلا جمعناهم كيساويو لينا هاد les dépenses ordinaires. إلا جمعنا les recettes fiscales les recettes non fiscales إلا جمعناهم كيتسموا les recettes ordinaires. دونك دابا غادي نتخيلوا أننا هاد les recettes fiscales و les recettes non fiscales ملي جمعناهم لقينا كيساويو 100 كيف ما قلت لكم قبيله، وأن les dépenses de fonctionnement ملي جمعناهم لقيناهم كيساويو 80. يعني أن المداخل الضريبية والمداخل غير الضريبية اللي كيساويو 100 غيقدروا يغطيو ليا المصاريف ديالي. هاد المصاريف شحال كيساويو 80 وانت دخلت 100، دونك شحال غادا تشيط لك؟ غادا تشيط لك 20. كيفاش حسبنا 20 حسب سميناها لو سولد اوردينير. يعني ملي شدينا لي روسيت اوردينير ونقصنا منهم لي ديبونس اوردينير، ملي درنا 100 ناقص 80 شاط لنا 20. هاد 20 اللي عندي هنا كنسميوها اون ايبارن بوبليك. انا غادي نخرج لها ثمنه غنسميوها ايبارن بوبليك. هاد l'épargne publique, c'est-à-dire les recettes ordinaires dépassent les dépenses ordinaires de 20. اش غنديروا بهاد 20؟ هاد 20 كنشدها وكنخلص بها une partie من les dépenses d'investissement. Supposons que les dépenses d'investissement هما 60. الاستثمارات اللي باغا دير الدوله هاد العام كيساويو القيمه ديال 60، وانت شاط لك 20 من هنا. هاد 20 اللي شاط لك كتقدر تخلص بها الاستثمارات، ولكن ما تخلصش بها كاملين، غتخلص بها غير 20. دونك ولكن غيبقى عندك واحد الخصاص ديال شحال؟ غيبقى عندك واحد الخصاص ديال 40. شنو هو هاد الخصاص ديال 40؟ يعني انك انت ملي شاطوا لك الفلوس من لو سولد اوردينير خلصتي بهم اون بارتي. دونك انايا راه سي كنديروا 20 moins 60 puis 60 moins 20. C'est juste pour vous expliquer. دونك هذيك 20 اللي شاط لك نتايا من لو سولد اوردينير كتشدها كتاورينتيها فيغ لو فينانسمون ديال لي زانفيستيسمون. انا باغي نستثمر 60 شاط ليا من الفوق 20 سي بون. هذيك 20 بعدا او موان اللهم تشات ليا من الفوق 20 ونخلص بها اون بارتي من لي ديبونس دانفيستيسمون وتبقى خاصني غير 40، ولا غتخصني 60 كامله ما عنديش فلوس منين نجيبها. دونك هنا ملي تنبغي نحسب ملي كتشات ليا شي حاجه من ليبارن بوبليك وكنخلص بها سكون ابل لي ديبونس دانفيستيسمون، كاينين هنا دو سولد اللي حسبت في هادشي كامل. لو بروميير سولد اللي حسبت alors غادي نزيدو هنا le premier solde اللي حسبت c'est le solde ordinaire. Le solde ordinaire c'est quoi? C'est le recette ordinaire ناقص les dépenses ordinaires. alors ملي درت لي recette ordinaire 100 ناقص les dépenses ordinaires 80 شاط ليا 20، ملي كيكون عدد ايجابي كتسمى une épargne publique. الا كان عدد سالب كتسمى une désépargne publique. هذيك ال 20 اللي شاط ليا اش كندير بها؟ كنقدر نفينونسي بها اون بارتي من لي زانفيستيسمون، وهنايا كيهبط عندي سكون ابل لو ديفيسيت ديال لو بيدجي جينيرال. الوغ شنو هو لو سولد ديال لو بيدجي جينيرال؟ لو سولد ديال البيدجي جينيرال كنشد لو سولد
ordinaire وكنقسم منه لي ديبونس d'investissement اللي في هذا لو كا ديالنا عطاتنا ناقص 40. علاش ناقص 40؟ لان لو سولد اوردينير هنا باش عطينا 20 غنسيرو باش يبان لكم هنا في لو سولد اوردينير شاطنا 20 ولي ديبونس d'investissement بغينا نستثمروا 60 دونك غتبقى لنا واحد ناقص 40. خصنا نمشيو نديرو لومبران باش نقدروا نفينونسيو هاد موان 40 اللي عندنا هنايا. دونك الله يرضي عليكم ce que vous devez savoir ici انا غادي نمسح هاد لابارتي كامل اللي مسحتها هنا غادي نمسح كلشي وغادي نخرجوا القواعد اللي عندنا premièrement ce qu'on appelle les recettes ordinaires كيساويو les recettes fiscales زائد les recettes non fiscales. عندنا les dépenses ordinaires. شنو هما les dépenses ordinaires؟ ce sont les dépenses de fonctionnement plus les dépenses en intérêts et commissions. عندنا le solde ordinaire. C'est le recette ordinaire ناقص les dépenses ordinaires. Ou encore le solde ordinaire نشد هاد ار او نفرقها بين قوسين c'est recette fiscale زائد recette non fiscale ناقص اللي عندي هنا نعاود نحطها بين قوسين شنو هما les dépenses ordinaires c'est les dépenses de fonctionnement plus les dépenses en intérêts et commissions. Donc هذا ce qu'on appelle le solde ordinaire. إلا شديت بغيت نحسب لو سولد ديال لو بودجي جينيرال اش غادي ندير اور امورتيسمون دو لا ديت بيان سور كنشد لو سولد اوردينير اللي حسبت في الاول وكنقسم منه لي ديبونس دانفستيسمون كيعطيني سكون ابل لو سولد دو بودجي جينيرال. دونك هادو هما القواعد اللي عندكم في لو بودجي جينيرال. جي بيان دي لو بودجي جينيرال باسكو لو بودجي دو ليتا فيه لو بودجي جينيرال فيه لا بارتي ديال لو بودجي سيغما بودجي كونت سبيسيو تريزور عاد عندنا le besoin brut et le besoin résiduel de financement. هذه c'est la partie qui est relative le budget général. هاد القواعد خصهم يتحفظوا par cœur وهما باش نقدروا نخدموا هنايا في l'examen اللي عندنا en 2017. Donc je vais lire un peu les commentaires ونرجع معكم. Alors نشوفوا هاد لي كومونتير. دونك اسكو سي كلير سكو جي اكسبليكي مانتونون واضحين هاد القواعد دابا. هاد القواعد هما اللي غنطبقوا في هاد ليكزامان اللي عندنا ديال 2017. ما لي ليكتور دابا تنسالو نديرو لي ليكتور ما يمكنش نديرو كلشي بدقه واحده. راه شوفوا بان هاد لو لايف هذا سي ان لايف كي اورينتي لا بوليتيك بودجيتير سيتادير غادي نخدموا هاد التمرين ديال لا بوليتيك بودجيتير بهاد لي زيكسبليكاسيون وغنديرو لي ليكتور كي سون ليي لهاد لا بارتي هاد لا بارتي ديال لو كور. Alors, très bien, c'est clair. شنو DIC? Ce sont les dépenses en intérêt et commission. J'étais en train de les expliquer. هما غادي نشوفوهم هنا عندنا في البودجي ديال ليطا في هذا ليكزامان اللي عندنا في ليكزامان ناسيونال. تري بيان دونك تبعوا معايا الله يرضي عليكم ما تحاولوش تنقزوا شي حاجه من غير هادشي اللي غنخدم معكم فيكم دابا باش تكون الاستفاده وباش يكون التركيز. زعما ما تشتوا لنا الافكار بالنسبه للزريف اللي متبعينا. راه ماشي كلشي فاهم بلو ميم نيفو وماشي كلشي عنده لي ميم لاكون. دونك الله يخليكم باش كلشي يستافد نبقاو غاديين دقه بدقه حيت الا قويتوا الاسئله اللي ما عندها حتى علاقه بهنا بنادم غادي يدوخ وغادي ما غيستافد حتى شي حاجه. خليونا في هذا ليكزارسيس. فوالا شوف هاد لي ريغل هما ديروا لهم سكرين وخليهم هنايا راه غادي نحتاجوهم دابا غادي نخدموا بهم ليكزارسيس اللي عندنا في ليكزامان هنا. دونك انا غادي نحيد لي كومونتير وغادي نكمل لي زيكزارسيس. دونك شنو غادي نديروا دابا بالنسبه لي يلاه دخل يقدر يخرج من لو لايف غادي يطلع في لاباج راه جي بارطاجي معكم ليكزارسيس اللي غادي نخدموا دابا. دونك هاد ليكزارسيس اللي عندي انا اكطوالمون في لا تابليت راه هو ليكزارسيس كو جو فيان دو بارطاجي افيك فو في لاباج ديالي. دونك غادي نحيد هاد القواعد اللي درت هنا غادي نمحي هاد لا بارتي اللي بالصفر وغادي نحل ديريكتومون ليكزارسيس بور كون بويس كومونسي لا ليكتور ديال ليكزارسيس. يلا on commence. Yalla. Très bien. Donc نحيدو هادشي ignorer. Très bien. Donc نهبطو هادي لتحت ونقرا. اسيدي قال لك je vais commencer la lecture ديال لو دوكيوم. alors متبعين معايا
واش الصوت كيتسمع مزيان واش غادي معايا اون ديريكت باسكو جو سي با واش كتجبروني اون ديريكت ولا لا باسكو جو بونس كي y a un petit décalage. الصوت كيتسمع مزيان ياك؟ Très bien. Super. Non, ça marche, super. Donc, واش كلشي حاط حداه الدوكيومون اللي غادي نقراو دابا؟ واش كلشي عنده لو دوكيومون 6 الا ما كانش كيبان لكم اون ديريكت راه تاخذوا من لاباج. Très bien. Donc كلشي عنده لو دوكيومون ديالو ياك؟ Très bien. يلا ودابا je pense maintenant que c'est beaucoup mieux. اش بان لكم دابا بلاتي؟ الصوت مزيان. Très bien. دابا الا قلبتها هكا مزيان هكا واش مزيان ولا لا؟ Est-ce que c'est bon comme ça? Très bien. Yalla. Super. Donc, après, si vous avez les commentaires, ça fait. Les commentaires. Et là, on va commencer la lecture. Alors, on va prendre le marqueur d'Yali. Comme ça. Voici le marqueur. Yalla. On va lire. Le projet de loi de finances. Alors, à PLF. C'est très important de savoir une chose. Alors, quand on parle d'un projet de loi de finances, alors le terme PLF, c'est projet de loi de finances, c'est une projection sur les recettes et les dépenses qui vont être, qui sont engagées par l'État. Mais quand on parle des dépenses engagées, c'est-à-dire que l'État, parce que nous sommes dans le cadre d'un projet. Un projet de loi de finances, c'est une visibilité sur les dépenses et les recettes de l'État. C'est pour cela qu'en termes de lecture, il faut faire attention. Un projet de loi de finances, alors bien sûr, on va utiliser le futur pour la lecture. C'est très important. Très bien. Galek traduit la volonté de réorienter. Alors, il traduit la volonté qui vient à les ressources publiques, يعني المداخل ديال الدولة au profit de l'investissement. الدولة ناوية أنها تشد المداخيل ديالها وتحاول تعاون بهم الاستثمارات. دونك اذا دو لونتربريز دو مانيير جينيرال. هنايا تيبان التوجه ديال الدوله على اساس انها باغي تشد الفلوس اللي غتقدر تربح ولا تدخل من المداخل الطبيعيه ديالها وتاورينتيهم فيغ لانفستيسمون. يعني باغا تعاون الاستثمار وبصفه عامه باغا تعاون الشركات. En effet, tandis que les dépenses d'investissement public prévues pour 2017, sauf في الوقت اللي الاستثمارات ديال الدولة المرتقبة في 2017 في صعود، يعني شوف هنا تنفهموا بأن الدولة راه دارت واحد لوغمونطاسيون، ناوية دير واحد لوغمونطاسيون ديال لي ديبونس d'investissement public، ناوية dépenser en termes d'investissement, celles dédiées au fonctionnement. يعني وبالنسبه les dépenses اللي هما عندهم علاقه بالفونكسيونمون، وحنا شرحنا شنو هما لي فونكسيونمون قبيله. قلنا الفونكسيونمون هما اللي فيهم الخلاص ديال ديال البيرسونيل، فيهم لي ديبونس qui sont relatives les charges communes، يعني la caisse de compensation،
les subventions etc. مالهم alors شوف في الوقت اللي ناويه تطلع les dépenses d'investissement قال لك les dépenses de fonctionnement sont en revanche في العكس en baisse. alors الدوله هنا باينه بانها ملي تنقولوا غادي تطلع les investissements c'est une bonne chose parce que شكون اللي يقدر يقول لي qu'est-ce qui est attendu de l'augmentation des dépenses d'investissement public. alors il est لكم préciser l'effet de l'augmentation des dépenses publiques à la croissance économique. alors il y a un effet كندويو عليه هنا يلا انا كنتسنى يلا قلت لكم préciser l'effet éventuel de la hausse des dépenses d'investissement public sur la croissance. préciser l'effet بلا ما تبقى تنطن ليا في راسي وتقول لي غادي نديرو غادي نفعلو غادي نتركو لا ديريكتومون بريسيزي حاجه وحده تري بيان سكينه زياني سي ليفي مولتيبليكاتور. دونك تبارك الله عليكم هنايا vous êtes en train de comprendre que هذوك لي فيرب اللي كنستعملوا في الوطني عندهم واحد اش كنقولوا عندهم اون تري غروند فالور اجوتي بالنسبه لي نوت ديالكم. يعني نتوما ملي كتفهموا السؤال راه غتقدروا تجاوبوا مباشره. اما اللي قلت لكم مونطري ليفي ايفونتويل هنا ملي غنقول لكم مونطري خصكم تقولوا لي ملي غيطلعوا لي dépenses d'investissement public il va y avoir la multiplication des revenus grâce à l'augmentation de l'investissement privé et par conséquent on va avoir de la croissance économique grâce à l'augmentation de la dépense globale. c'est ce qui nous emmène à l'effet multiplicateur. donc انا ملي كنقول لكم مونطري غادي ديروا لي هاد لي زيتاب اللي كنت كندوي عليهم دابا. اما ملي كنقول لكم بريسيزي مباشره il s'agit de l'effet multiplicateur. très bien يلا نكملوا. alors قال لك ولكن celles dédiées au fonctionnement sont en revanche en baisse. en revanche يعني في العكس. alors ce repli c'est-à-dire هذا الرجوع ce repli واحد القضيه هنا قبل ما نكمل هنايا نقدر كاين اللي كيقول لي واستاذ واش الدوله واش هذه غولونس وهذه ريغور وحنا تنشوفوا هنايا اوغمونطاسيون ديال لي ديبونس دانفستيسمون وعندنا باس ديال واش بخي ما ننساش واحد القضيه راه ما يمكنش تكون الدوله دايره 100% غولونس وتكون دايره 100% ريغور. راه عندكم دي زاكسيون كي سون دو ناتور اللي هما غولونس وعندكم دي زاكسيون دو ناتور ريغور. تقدر ان تكون على فوا دايره غولونس وتكون دايره ريغور. اللي هو لو مال بغا تعاون واحد لو سيكتور وبغا تنقص من حاجه اخرى. دونك سي كلير ان كونط اون بارل دون اكسيون خصنا نشوفوا هذيك لاكسيون اللي دارت الدوله اسكو لي دو ناتور غولونس ولا ريغور ماشي التكست كامل غولونس ولا التكست كامل ريغور. اسكو vous avez compris واش فهمتوني بغيت نقول لكم ولا ما فهمتونيش؟ exactement ce sont des choix stratégiques تديرهم الدوله ولا بلوتو دي شوا كديرهم الدوله كتحاول تاكيليبري ما بين les différents secteurs. c'est en fonction ديال les objectifs de la politique budgétaire. donc هدى c'est quoi l'effet multiplicateur. هدى pour comprendre l'effet multiplicateur انا درت toute une vidéo عليه في يوتيوب تقدري تدخلي غادي تلقاي بزاف ديال لي انفورماسيون. هي جينيرالمون سي كو لورسكو ليتا كتطلع لي ديبونس دانفستيسمون بوبليك هادشي عنده واحد الايجابيات كيمكن ليه ياثر ايجابيا على الاستثمار الخاص يعني ديال الشركات وكيطلع من المستوى ديال لي ريفوني. رغم ملي كيطلعوا لي ريفوني اوتوماتيكمون راه كيطلع يعني ملي كيطلع الريفوني راه اوتوماتيكمون تطلع لا ديبونس سيتادير لا كونسوماسيون. ملي كتطلع لا كونسوماسيون راه كيطلع يعني كتطلع لا بار ديال لا دي سي اف البي بي. بار كونسيكون راه كيطلع لا كرواسونس ايكونوميك. سيتادير كاين واحد لونشينمون لوجيك ما بين لي ديبونس دانفستيسمون بوبليك وما بين لا كرواسونس à travers l'augmentation de l'investissement de la dépense. عبد الخالق شنو ما فهمتيش؟ عبد الخالق انا ما عرفتش شنو ما فهمتيش. تقدر تقول لي شنو ما فهمتيش؟ ميري الكاش
شوف لي في دونترينمون راك تقدري تشرحي به لي في مولتيبليكاتور. راه ملي تنقول لك لي في اونترينمون لي في مولتيبليكاتور سو سون دو ابيلاسيون كي سو كومبليت. غير لي في مولتيبليكاتور جاب لا بونسي كينيزيان، اما لي في دونترينمون سي اون ابيلاسيون اللي هي ان بو مودرن. مي راه ملي كنقولوا كيطلعوا الاستثمار ديال الدوله كيطلع مع الاستثمار الخاص، راه سي ان في دونترينمون، يعني ان لانفستيسمون بوبليك ا اونتريني اون اميليوراسيون دو لانفستيسمون بريفي. سي لا ميم شوز، تقدري تكومبليتي به ماشي مشكل. الوغ نكملوا لا ليكتور ديالنا ياك، نكملوا ليكزارسيس ديالنا. لكن في يوتيوب كاين في يوتيوب هدى، تدخلي اليوتيوب وديري امين نصر الله في مولتيبليكاتور غادي يطلع لك كلشي. دونك خلينا نكملوا دابا. هنا حنا راه ماشي تنبغينا نخرجوا، راه كنديروا ان بتي رابيل وتنخرجوا او ميم طون. الوغ نكملوا يلا. قال لك سو روبلي كونسيرن لي شارج دو كومبونساسيون. الوغ لاحظوا معايا هنا خاصكم تعرفوا تنسقوا ما بين لي فراس. قال لك اسيدي هنا celles dédiées au fonctionnement sont en revanche en baisse. Alors, les dépenses de fonctionnement, ils sont en baisse. Très bien. La baisse elle concerne quoi plus précisément? Le repli, les dépenses qui sont liées, les dépenses de fonctionnement, d'une façon qui est plus précise, les charges de compensation, les hebtos, la masse salariale, malgré la création de 23 168 postes d'emploi. Alors, malgré يعني واخا الدولة دارت واحد لا كرياسيون دو 23168 ولكن راه les dépenses qui ont été liées la masse salariale ou les dépenses qui ont été liées les charges de compensation عرفوا واحد الرجوع. ها هو le repli c'est-à-dire رجوع يعني تنقصوا. Donc regardez ici فهاد لي فراز اللي عندنا هنا اشنو عندنا؟ عندنا une augmentation des dépenses d'investissement public راه حنا درناها بالصفر، وعندنا une baisse ديالاش des dépenses qui sont liées à la compensation et la masse salariale. Donc malgré la création de 23 168 postes. Alors هنايا راه كاينه واحد لا كرياسيون في هاد لا بيريود، كاينه واحد لا كرياسيون راه سوق الشغل راه خلق واحد 23000 فرصه عمل، ولكن راه en même temps الدوله راه هبطات من les dépenses de la masse salariale peut-être les dépenses qui sont liées à la charge de compensation. Alors, les charges de compensation ou la masse salariale, ce sont des dépenses qui sont les dépenses de fonctionnement. Ou les dépenses de fonctionnement, il y a des dépenses qui sont les dépenses ordinaires. Donc, on a un peu les postes qui sont liés, les dépenses et les recettes de l'État. Donc, on commence. شحال عندنا من effet à monsieur. عندنا 4 ديال لي زيف. عندنا effet multiplicateur، نقولوا 5 يلا. effet multiplicateur، effet accélérateur، effet d'entraînement اللي كنكون تابع حتى هو l'effet multiplicateur، وعندنا دو ليميت اللي هما l'effet de boule de neige و l'effet de Vix. راه دويت عليهم كاملين في اليوتيوب. alors خلينا نكملوا لو تكست. alors par ailleurs من جهه اخرى les mesures budgétaires profitent également à l'investissement privé. alors هنا غادي نمشيو نكملوا d'autres informations. قال لك pardon. Par ailleurs, des mesures واحد القرارات اللي عندهم علاقه بالبيدجي profitent à l'investissement privé, notamment une exonération totale. دابا هنا حيت لو بيدجي راه ما فيهش غير المصاريف ديال الدوله، راه فيه حتى المداخيل. راه الدوله يمكن لها تدخل بلي ديبونس وتقدر تدخل بلي روسيت. دونك ملي كندوي على لي روسيت عندنا لي روسيت فيسكال، المداخل الضريبيه. الدوله يا اما تقدر تنقص من الضرائب على لي زاجون ايكونوميك ولا تقدر دير واحد الاعفاء ضريبي، والاعفاء الضريبي داخل في لي زانسترومون بار لي روسيت. سيتادير كو الدوله قررت انها تحيد واحد النوع ديال واحد الضريبه معينه اكزونيراسيون توتال ديالاش دو لامبو سور لي سوسيتي لياس. الوغ الدوله حيدات لياس واحد المده ديال 5 سنوات، يعني ها نتوما une exonération totale de l'impôt sur les sociétés pour une durée de 5 ans. لمن بالنسبه للشركات الصناعيه او بروفي دي زونتربريز اندستريال اللي يلاه باقيين يلاه داروا لا كرياسيون. الشركات الجداد اللي عندهم واحد لوبجي سوسيال سيتادير لاكتيفيتي ديالهم كتعتبر اون اكتيفيتي اللي هي اندستريال، الشركات الصناعيه اللي يلاه حلوا قررت الدوله تعفيهم من المدخول على يعني الياس l'impôt sur les sociétés. C'est lié, c'est la partie اللي تنخلصوا الدوله sur la base des résultats nets.
تنديروا الارباح كنخلصوا لها الضريبه عفاتهم من الضريبه لواحد المده ديال 5 سنين وهذا الشيء دارته باش تشجع الاستثمار وباش تشجع لا كرياسيون دو لومبلوا. الوغ لاحظوا معايا هنا بان الدوله خدات قرار باش هذه المره بلي غوسيت ديالها بالمداخل الضريبيه قررت انها تعفي الشركات الصناعيه اللي يلاه داروا لا كرياسيون ديالهم لمده ديال 5 سنوات. دونك هنا سي اون اكسيون بار لي غوسيت كي فيز ا رولونسي لاكتيفيتي ايكونوميك وتشجع الاستثمار وتشجع لا كرياسيون دو لومبلوا. Avec cette mesure, les recettes ordinaires sont en hausse. Alors même شوف واخا الدوله دارت هذا الاعفاء هذا راه المداخل الضريبيه ديال الدوله بشكل عام راه عرفات واحد الارتفاع. ها هما لي غوسيت اوردينير سون اون هوس. راه ماشي صافي حيت كتنقص الضريبه من واحد الجهه راه الضرائب ديال الدوله غادي يهبطوا، تقدر كتنقص من جهه وكتزيد من جهه اخرى. غير هنا في الدوكيومون ما قالوش لنا فين زادت الدوله الضرائب ديالها على من زادتهم، قالوا لنا معلومه على من نقصت هذه الضرائب. قال لك بان كاين اعفاء ضريبي بالنسبه للشركات الصناعيه لمده ديال 5 سنوات على حساب الدوكيومون اللي كاين هنا. غادي نهبطوا نشوفوا شنو عندنا لا ديرنيير فراس في الدوكيومون. Suivant cette configuration يعني من هذا البارامتر اللي دارت الدوله، يعني هذه الاجراءات اللي دارت الدوله، la prévision d'un déficit budgétaire à la hauteur de 3% du PIB paraît tout à fait réalisable. يعني الدوله من هذه الاجراءات هذا قالت بان راه غيكون عندها ان ديفيسيت ديال 3% بارابور لو ديفيسيت بودجيتير، سيتادير القيمه ديال الديفيسيت في هذه لا بيريود هذه غتكون تقريبا 3% من لو بي بي. سوبوزون ان البي بي كيساوي 100 يونيتي مونيتير، يعني لو ديفيسيت بودجيتير كيساوي 3 يونيتي مونيتير، 3% من 100 راه هي 3 يونيتي مونيتير. دونك هنا لو ديفيسيت اللي غيكون عند الدوله لو ديفيسيت بودجيتير تقريبا هو 3% من لو بي بي ان 2017. دونك هنا اشنو درنا؟ شرحنا لو تكست، on a parcellisé le texte، درنا اون ليكتور كي ابروفوندي وحاولنا شرحنا سطر بسطر وعرفنا شنو هما الاجراءات اللي دارت الدوله من خلال هذا الدوكيومون هذا. دابا اليوم بغينا نزيدو ونلصقوا ما بين المعطيات ديال الدوكيومون وما بين لي دوني بودجيتير ريلاتيف للبروجي دو لوا دو فينونس. يعني بحال قلتي غادي نهبطوا واحد شويه لتحت هنا باردون ونشوفوا واش يمكننا نترجموا هادشي اللي قالت الدوله في الدوكيومون نترجموه عندنا هنايا في هاد لي دوني بودجيتير. الوغ نحاولوا نقراو لي دوني بودجيتير اللي عندنا هنا، نديروا واحد القراءه سريعه عاد نمشيو نشوفوا نسقوها مع لو دوكيومون اللي عندنا هنايا. هادشي ديال الاس او هادشي ماشي ديال الجي سي، هذا امتحان ديال اس او. Donc est-ce que c'est clair pour le document maintenant? Le document était clair. Est-ce que c'est clair pour le document? Pardon, faites l'écran. Alors est-ce que c'est clair ou c'est pas clair pour le document s'il vous plaît? Très bien. Donc, à ce niveau-là, درنا une lecture de le document وغادي نحاولوا نشوفوا واش كاين يعني واحد une synchronisation ما بين هاد لي دوني qui sont relatives le document فوق le texte وهاد لي دوني بيجاتير اللي كاينين لتحت. Exactement ايوب كلشي خصو يبقى. Alors on continue. Regardez ici. Maintenant, les données budgétaires du projet de loi de finances en milliards de dirhams. C'est un projet de loi de finances. Le taux de réalisation et tout, ça ne fait pas partie de votre programme. Est-ce que ça a été réalisé ou là ça n'a pas été réalisé, les dépenses et les recettes, ça ne fait pas partie de votre programme dès le baccalauréat.
دونك ركزوا معايا الله يرضي عليكم. ندخلوا لهنا ونبداو بلي ديبونس دو بودجي جينيرال. الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم نتوما، الله يرضي عليكم. راه شوفوا هنا ملي تندويو على لي ديبونس دو بودجي جينيرال، هنا عطيكم اور امورتيسمون دو لا ديت ا موين اي ا لون تيرم. راه قلت لكم في الاول ديال لا فيديو فاش يلاه بدينا اللايف، بلاتي خصني كبر هادشي واحد شويه. فاش يلاه بدينا اللايف قلت لكم راه لو بودجي جينيرال فيه ثلاثه الحوايج اللي خصكم تكونوا عارفين، فيه لي روسيت اوردينير، لي ديبونس اوردينير ولي ديبونس دانفستيسمون. وعندنا جوج ديال لي سولد في هادشي با بلوس. لو بودجي جينيرال حنا غادي نطبقوا هادشي باش نقدروا نخرجوا التمرين ديالنا. لو بودجي جينيرال اشنو فيه؟ فيه لي روسيت اوردينير ولي ديبونس اوردينير ولي ديبونس d'investissement. وعندي جوج ديال لي سولد. لو بروميير سولد سي لو سولد اوردينير اللي كيساوي روسيت اوردينير ناقص ديبونس اوردينير، وعندي لو سولد ديال لو بودجي جينيرال اللي هو شنو؟ اللي هو لو سولد اوردينير اللي خرجنا في الاول وكنقصوا منه لي ديبونس دانفستيسمون. وراه شرحتها لكم في الاول بالنسبه للناس يلاه جاو راه يقدروا يرجعوا من بعد ملي غيسير ان شاء الله اللايف، رجعوا للاول لا فيديو غتلقاني دويت على هادشي. دابا بغيت انا نشوف واش كاينه شي علاقه ما بين لو تكست الفوق وما بين هادشي اللي كاين لتحت. قال لك اسيدي هنايا في لو تكست الا رجعنا قرينا هنا، شوفوا هنا، شوفوا هنا نعاودوا نقراو من الاول ديال لو دوكيومون. انا كنعلمكم كيفاش تقراو الدوكيومون، وهاد الخدمه اللي تندير انا، هاد الخدمه اللي تيديرها شي واحد اللي زعما كينعرف راسو شنو تيقرا. نتوما يعني على حسب لو نيفو ديالكم، بيسكو فوز دي زيليف في الباكالوريا تبارك الله، كاين اللي كيفهم 100% شنو تنقول، وكاين اللي كيدير مجهود على اساس انه عنده واحد دي زانفورماسيون تيحاول هنايا يدير لا فيريفيكاسيون ديالهم. انا هاد لا ميثود اللي تنقرا بها راه سي اون ميثود اكسبليكاتيف. انتوما فو نيت با اوبليجي انكم تكونوا تفهموا هادشي 100% بهاد الطريقه اللي تنوي بها انا. دونك شوف هذا اش قال لك. قال لك لو بروجي دو لوا دو فينونس، انا تنقرا في الاول دابا. Le projet de loi de finances 2017 traduit la volonté de réorienter les ressources publiques au profit de l'investissement public. Alors, au profit de l'investissement. شوف هنا قال لك en effet, tandis que les dépenses d'investissement prévues en 2017 sont en hausse. نهبطوا نشوفوا les dépenses d'investissement public هنايا عندي في لي دوني بودجيتير. فينا هو هنايا نمسح هادشي بعدا باش ما نخربقكمش. فينا هو هنايا لي ديبونس دانفستيسمون. ها هما لي ديبونس دانفستيسمون، شوفوا ها هما هاد لي ديبونس دانفستيسمون اون 2017 مالهم اللي هما 63.6 مليار ديال الدرهم. ها هما لا فارياسيون 2017 ها هما طلعوا ب 3.55%. وكتبين ليا بان لي ديبونس دانفستيسمون اون 2017 ont connu une augmentation de 3,55% par rapport à 2016. Alors, ها les dépenses d'investissement عندي هنايا وها l'augmentation ديالهم ب 3.55%. وهذا الشيء تيبين ليا هادشي اللي عندي في التكست فوق اللي قال لك بان لي ديبونس دانفستيسمون ها هي هنا لي ديبونس نحيد هاد من هنا اللي كيقول لك ان لي ديبونس دانفستيسمون public prévu pour 2017 sont en hausse. Alors sont en hausse ها راه سي كلير. هنا عندنا هنا في 3.55%. نعاود نمسح هنايا باش تبان لكم دو سكوند. الوغ شوفوا هنا نعاود نقول هادشي اللي قلت دابا، نمسح هنايا. الوغ شوفوا هنا جو ريبيت، قلنا ان لي ديبونس d'investissement public prévu en 2017 pour 2017 sont en hausse. ها هي راه عندي هنا لي ديبونس d'investissement ها l'augmentation ديالهم، la variation c'est-à-dire combien ils ont augmenté par rapport à l'année dernière. Alors c'est clair ici qu'ils ont augmenté de 3,55%. Donc نمشيو نكملوا لي دوني اللي عندنا هنا. دابا نحاولوا نكملوا القرايه ديالنا ديال لي دوني بودجيتير. alors ركزوا معايا هنا. لو لايف سيغا انregistré bien sûr. غادي نحطو ميم حتى في غادي نحطو في سو يوتيوب. راه ما عندنا ما نديرو بالتخراج، حنا راه ماشي انا راه كاع ما نقول لكم كيفاش غادي تخرجوا، راه تنشرح لكم الدوكيومون باش ديفلوبيو لا كاباسيتي ديالكم كيفاش تفهموا تقراو لي دوكيومون ملي تكونوا بوحدكم. راه الحساب راه نقدروا نديروا التصحيح ديال الدوكيومون هذا في 2 دقائق الا بغينا، ميم با دقيقه واحده نسيروا التخرج دو ا زد. ولكن انا كنتعلموا، راه ما بقاش في انك خصك تخرج. حنا راه كاع ما كنحفظوا الوطنيات. الا بغيتي تحفظ الوطنيه راه ما غاديش تجي مزيان، خاصك تتعلم كيفاش تقرا الدوكيومون تاناليزي و تو ديفلوب لا كاباسيتي دو ريبوندر في لي زوتر اكزرسيس اللي غيقدروا يتحطوا. اما الهدف ديالنا راه ماشي غنخرجوا، الهدف ديالنا نقراو الدوكيومون
ونلصقوه مع الطابلو اللي عندنا لتحت ونفهموا كيفاش نديروا الافكار ونكونوا جمل مفيده. راه ماشي حيت راه لا ماجوريتي ديالكم راه ديجا تكونوا خدمتوا التمارين، ولكن ماشي بهاد لا ميثود. حنا تنديفلوبيو دابا اكطويلمون كومون تو بو ديفلوبي واحد لو سونس ديال لا كومبريهنسيون، تقرا وتفهم، ما تكونش كتقرا بيتمون. تري بيان، نكملوا ياك؟ اون كونتينيو اون كونتينيو. Alors on continue. C'est bon? Très bien. Donc راح كيكون عندنا واحد ديكالاج ديال 35 سكوند ديما انا كنهضر وحتى من بعد كتوصلكم الهضره. Très bien. يلا سيدي، قال لك هنا بات لينا بان راه الدوله دارت لوغمونطاسيون ديال لي ديبونس دانفستيسمون كما قالت لنا في طوكيو. نمشيو نديرو واحد القراءه ديال هاد لي دوني بودجيتير. الوغ لي ديبونس دو بودجي جينيرال جو في شونجي دو كولور. يلا درنا الخضر دابا نديرو الحمر باش ما نبقاش طلعت لهم قدام الوداديين. الوغ ها لي ديبونس دو بودجي جينيرال فيهم الفونكسيونمون والانتيري اي كوميسيون سو رابورتون على لا ديت بوبليك. شنو كنت كنقول لكم انايا قبيله؟ كنت كنقول لكم بان لي ديبونس، الله يرضي عليكم نعقلوا عليها مزيان، نعقلوا عليها ونديروا حلقه في ودنينا. لي ديبونس اوردينير راه فيهم ديبونس دو فونكسيونمون بلس ديبونس اون انتيري اي كوميسيون. دونك شوفوا لي هذا شنو هو. سي با ان بياج. انا بالنسبه لي سي با ان بياج، بالنسبه لواحد اللي فاهم سي با ان بياج. هاد لي ديبونس دو بودجي جينيرال راه ماشي مو لي ديبونس اوردينير. لي ديبونس دو بودجي جينيرال راه فيهم ثلاثه ديال لي ديبونس. حطوا لكم الفونكسيونمون وحطوا لكم لي ديبونس اون انتيري اي كوميسيون وزادوا لي ديبونس دانفستيسمون. علاش حطوا حتى لي ديبونس دانفستيسمون جمعوهم هنا؟ لان شنو قلت لكم انا قبيله فاش كنت كنشرح لكم. الوغ غادي نعاودها لكم عاوتاني، واخا عاودتي شي 60 مره غنعاودها ل 61 مره. بلاتي حيد هذه غنديرو هنايا، ركزوا معايا الله يرضي عليكم. الوغ غادي نعاودها لكم هنا. ها هي لي ديبونس ديال لو بودجي جينيرال مناش كيتكونوا من لي ديبونس اوردينير et les dépenses d'investissement. ولي ديبونس اوردينير فيهم جوج، فيهم لي ديبونس دو فونكسيونمون ولي ديبونس اون انتيري اي كوميسيون. راه كاين الفرق ما بين ديبونس ديال لو بودجي جينيرال وما بين لي ديبونس اوردينير. ها لي ديبونس اوردينير داك هنا فهاد التمرين اللي عندي هنا فهاد الخانه ديال ديبونس بودجي جينيرال حاطين لك ثلاثه، حاطين لك هذا وهذا وهذا. دونك هاد بثلاثه راه هما لي ديبونس ديال البودجي جينيرال. ولكن في الوطني هنا طلب منك انك تحسب لي لو سولد اوردينير. لو سولد اوردينير شنو كيساوي؟ لو سولد اوردينير درتو معاكم قبيله. شنو قلت لكم راه هما لي غوسيت اوردينير ناقص لي ديبونس اوردينير. بطريقه اخرى هما لي غوسيت فيسكال زائد لي غوسيت نون فيسكال اللي هما لي غوسيت اوردينير ناقص ديبونس اوردينير اللي هما شنو؟ ديبونس دو فونكسيونمون بلس ديبونس اون انتيري اي كوميسيون. دونك حتى ملي غادي تجي في الوطني وغتكون زربان وغتشد ليا لي ديبونس ديال البودجي جينيرال وتنقصهم من لي غوسيت، تشد لي غوسيت اوردينير وتنقص منهم الديبونس ديال البودجي جينيرال، غتكون درتي اكبر كارثه في حياتك. علاش؟ باسكو حنا ملي تنبغيو نحسبوا لو سولد اوردينير راه كنخدموا على سو كي اوردينير. لي غوسيت اوردينير ناقص لي ديبونس اوردينير، ماشي لي غوسيت اوردينير ناقص لي ديبونس دو بودجي جينيرال. il faut faire attention، c'est-à-dire que خصني نحيد لي ديبونس دانفستيسمون باش نقدر نحسب انايا لي ديبونس ديال نحسب لو سولد اوردينير. دونك نحاولوا نطبقوها هنايا.
Alors, نكملوا la lecture ديالنا. Alors, هادو c'est les dépenses du budget général. مزيان. نمشيو سيدي les recettes du budget général. C'est toujours hors recettes d'emprunt à moyen et à long terme. Parce que sinon, l'emprunt غادي نمشيو نحسبوا la partie qui est relative au besoin brut et le besoin résiduel de financement. ما كندويش عليه دابا. حنا باقي نعرف le budget général. مناش كيتكونوا les recettes du budget général, mais les recettes fiscales et les recettes non fiscales. Donc, إلا بغيت أنا نحسب هنايا le solde ordinaire وكيف ما قلت لكم قبيله وبلا ما تقولوا لي شي كارثه عاوتاني. Le solde ordinaire c'est recette ordinaire ناقص dépenses ordinaires. Alors فين عندي هنايا les dépenses ordinaires. هما هادو les dépenses ordinaires, c'est les dépenses de fonctionnement plus les dépenses en intérêts et commissions. هاد جوج c'est les dépenses ordinaires. فين عندي هنا les recettes ordinaires ها هما les recettes fiscales et les recettes non fiscales. إلا جمعت هاد الجوج c'est les recettes ordinaires. donc ها هما les recettes ordinaires عندي وها هما les dépenses ordinaires عندي. donc إلا بغيت نحسب هنا اش غادي ندير؟ قال لك calculer le solde ordinaire prévu pour 2017. alors عندنا la formule le solde ordinaire c'est recettes ordinaires moins dépenses ordinaires. ونطبقها هنا ما تنساوش لان هنا راه ما عاطينكمش باردون هنا ما عاطينكمش ديريكتومون ار او و دي او ريسيت اوردينير و ديبونس اوردينير عاطينها لكم مفرقه. هاي كيف ما درنا هنا شنو هي لي ريسيت اوردينير هنا شنو هما لي ريسيت اوردينير هما الفيسكال و نون فيسكال. نهبط لهنا ونكتب كتساوي ريسيت فيسكال زائد ريسيت نون فيسكال ناقص اش كيساوي لو ديبونس اوردينير dépenses de fonctionnement plus dépenses en intérêt et commission. alors هنا انا ربحت القيطه ديالي في لا فورمول. نمشي نشوف النقطه الاخرى اللي عندها علاقه بالكالكول. الكالكول غادي نمشي نجمع لي دوني. شنو هما لي روسيت فيسكال؟ لي روسيت فيسكال اش كيساويو؟ alors عندنا 206.2 c'est les recettes fiscales زائد les recettes non fiscales 16.1 ناقص بين قوسين les dépenses de fonctionnement ها هما 187.7 زائد les dépenses en intérêt et commission c'est 27.5. يلا حسبوها وعطيوني الريزولتا. بعض المرات كيكونوا زايدين لكم خانه هنا سميتها ريزولتا عاد كديروا لكم ليكتور. مي هنا ما عاطينكمش عاطينكم الكالكول ستادير غتحط ليا تطبق لابليكاسيون نيميريك زائد لو ريزولتا. حسبوا لي الله يرضي عليكم. Très bien. 7,1 millions ولا مليار. Bien sûr que c'est milliards ولكن أنا ماشي أنا عارفة ولكن قلت لهم تأكدوا. ها هي دوني sont en milliards de dirhams. milliards de dirhams. أستاذ واش نديرو مليار ماجيسكول ومليار مليون مينيسكول واش تما دير ام دي اش وصافي. راه لي دوني سون ام دي اش. الا كانوا مليار راه تسمى مليار كانوا مليون راه تسمى مليون. بلا نبقى نبرز راسك بهاد لي ديتايات. الوغ دابا خصنا نمشيو لا ليكتور شويه بعدا واش الامور واضحه ولا ما واضحاش؟ C'est clair jusqu'à présent? Super. دونك حنا لوبجيكتيف ديالنا من هاد اللايف ماشي باش نخرجوا هادشي صحيح ولا لا لا
لوبجيكتيف ديالنا نفهموا الدوكيومون نطبقوهم ونتفهموا شنو باغي يطلبوا منا وما نديروش الاغلاط اللي غنديروا في الامتحان. راه الاغلبيه كيديروا واحد ليغور اللي انا ما تنحملهاش، كيحفظ الاجوبه ديال لي زعما القدام. اور كو سي با كوم سا، بغيتي تحفظ حفظ لي ليكتور، حفظ لي فورمول ولكن التخراج راسك تفهم، ما تبقاش عاد تجي وتخدم بيتمون بحال هكا وتحفظ وتعد راسك راك حفظتي التخراج راك سي راك فهمتي ليكونومي. لا، راه il faut faire vraiment il faut créer des liaisons entre les éléments اللي عندك في الدوكيومون. يعني يكون عندك واحد ليسبري ديال لاناليز. الوغ غادي نديرو 3 ديال لي ليكتور، غنقول لكم بثلاثه ولكن حنا غنديرو وحده. شناهي علاش ما حسبناش لو موا؟ فاطمه الزهراء ما فهمتش لا كيسيون ديالك. دي ام بي ال تي هذيك ديب، شنو هي دي ام بي ال تي؟ فين لقيتيها هذيك؟ راه فين امورتيسمون دو لا ديت، هذيك ا مويان يا لون تيرم، حيت كاين عندنا لا بارتي ديال البوزوان بروت وديال البوزوان ريغولير غادي نشرحوها من بعد. هذه ما دخلناش فيها لي روسيت دومبران و لامورتيسمون دو لا ديت، ما دخلناهمش. Très bien, c'est exactement. Dans la loi de finances 2017, le solde ordinaire serait excédentaire. Oui. Au Maroc, en 2017, mais 2015 à Chajar, le solde ordinaire du BGE serait excédentaire. Très bien. Alors regardez ici, je vais faire une ouverture par rapport au solde ordinaire, les lois excédentaires. Alors, mais qui connaît le solde ordinaire excédentaire, c'est-à-dire que les recettes ordinaires qui connaissent les dépenses ordinaires, automatiquement qui ont un résultat positif. Alors, le résultat positif qui est l'épargne publique. L'épargne publique. Donc, l'épargne publique, parfois, l'examen, il dit comme dégager l'épargne publique ou il dit comme calculer l'épargne publique, il ne il a calculé l'épargne publique, le solde ordinaire. C'est la même chose. Au moment où il y a l'épargne publique, il a le solde ordinaire qui est positif. Alors, même si je dis que l'examen, l'épargne publique, ou le solde radical des épargnes. Donc, quand on l'épargne publique, il y a les recettes ordinaires qui les dépenses ordinaires. C'est-à-dire, le résultat est positif. Donc, on dit la lecture dès le résultat qui est positif. Alors, puisque on parle du projet de loi de finances 2017, au Maroc, selon projet de loi de finances 2017, l'épargne publique serait, parce que c'est un projet de loi de finances, 7,1 milliards de dirhams. Au Maroc, selon PLF 2017, les recettes ordinaires seront excédentaires de 7,1 milliards de dirhams par rapport aux dépenses ordinaires. Ou dépasserait, selon PLF 2017, les recettes ordinaires dépasseraient les dépenses ordinaires de 7,1 milliards de dirhams. Quelle lecture, le solde du budget le solde ordinaire du budget général serait excédentaire de... Pardon. Alors, ce sont des lectures qui sont valables. Il y a des lectures comme d'abord, راهم صحاح. فين نجمعوا ثاني؟ فين نجمعوا ثاني؟ شكون اللي قال لي نجمع؟ واش خصنا نعرفوا لي 4 خلوه؟ 4 خلوه عاوتاني. عبد الحق نجمع، قولي نجمع عبد الحق الله يرضي عليك. ما عرفتش فين تدوي. فين هي هاد النجمه هادي؟ كاع ما شفت انا كاع. هادي ديال لا ديت بوبليك ا مويان لون تيرم. هذيك راه حيت الا ما كنتيش فاهم البودجي راه ما غتفهمش هذيك.
انا كنقترح عليك انك ترجع الفيديوهات ديالي اللي عندي في يوتيوب. اخر فيديو دويت على لي ميزور غتلقاني داوي على كاع هاد لي زيليمون. دويت على حتى على هاد لي ريسيت دومبران و لي dépenses publiques à moyen et à long terme. Donc on continue. يلا نكملوا. يلا مابقى لنا والو حتى راه عندي ما يدار، ولا نقدروا نحبسوا هنا حتى من بعد ونكملوا. داكوغ. دونك نخليو هاد لي دو كيسيون حتى من بعد وندير لكم ان دوزيام لايف باش ما بقاش شادكم حتى انا عندي ما يدار. دونك انا كنت بغيت ندير في ربع ساعه، صدقت داير ساعه المكانه. دونك اون كونتينيو ابخي. داكوغ. يلا باش ما نحطوش كلشي في دقه واحده. راه حنا ما تنخرجوش هنا تنشرحوا، كنعرفوا نتعاملوا، كنتعلموا كيفاش نتعاملوا مع ليكزامان ناسيونال. دونك واخا تعاود دوزيام وادي انا غادي نخلي له لايف هنا وعاود رجع تسمعوا ممارساتك. لا لوا فينانس ريستريكتيف اورغانيك لا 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 بسمه هادشي ما عندكمش في ليكزامان ناسيونال. هذوك لوا فينانس انيسياتيف وريكتيفيكاتيف ودو ريغلامون داكشي ما داخلش. يلا جو سويت بون كوراج و جو دون رونديفو ان شاء الله ابخي. نكمل معكم دوطخ اكزير، نكملوا هذا من بعد. يلا وراه حنا مكملين في لي بوبليكاسيون في لاباج ان شاء الله حتى لو سوار عاوتاني. يلا تري بيانتو. امين دابا خصني نمشيو من بعد ونكملوا من بعد. راني سطرت لكم، حاولوا تخرجوه وحطوه لي نتوما في اون كومونتير من بعد وما نجيو نديروا التصحيح. راه سطرت لكم من الفوق على لي ريسيت، لي زاكسيون بار لي ريسيت و لي زاكسيون بار لي ديبونس لي كي سون ريلاتيف لا ناتور دو رولونس دو ريغور. راه عندكم تما راه لا كرياسيون ديال لومبلوا، عندكم تما في لي زيكزونيراسيون. هادشي كامل دويت عليه الفوق في الدوكيومون. عاودوا اللايف وديروا اني فوق خرجوا بوحدكم، وملي ان شاء الله نديروا لا كوريكسيون من بعد راه نكمل لكم لي زيكسبليكاسيون. وحتى هذيك ليكسبليكاسيون دو ليفوليسيون دو سول دو بودجي جينيرال تحت، هذيك لا كيسيون كي ريلاتيف لا فارياسيون ديال لو سول دو بودجي جينيرال. هذا لو سول هذا فين هو، او لو سول ديال لو بودجي جينيرال فين هو. الوغ علاش il y a eu هذا لو ريكول ديال لو علاش لو ديفيسيت نقص. هذا ستان ديفيسيت علاش نقص ب 14%. باش تقدر تجاوب على هذه شوف هاد لي فارياسيون اللي عندك هنا وحقق فيهم مزيان وحاول تجاوبني في كومونتير. يلا اتري بيانتو ان شاء الله و جو دون رونديفو. الله يسهل عليكم، الله يعاونكم. الله يا ربي.